السلام عليكم أعزائي المشاهدين، ويسعد صباحكم ومساءكم وين ما كنتوا وعم بتتابعوني. معكم بتول من مطبخ بتول قوجة. وصفتنا لليوم هي وصفة حلو كتير طيبة وصايرة ترند هالأيام، هي وصفة التشيز كيك بالبقلاوة. وصفة عن جد رائعة جدا، بتجمع تشيز كيك مع البقلاوة. هاي الوصفة عن جد كتير طيبة، وإذا عملتوها أول مرة رح تدمنوا عليها. وهلأ خلينا نروح سوا نشوف المقادير وطريقة التحضير. أول شي بدنا نحتاج باكيت بقلاوة. طبعا بالنسبة للبقلاوة متوفرة أما بالمحلات التركية، وكمان متوفرة في بعض المحلات الألمانية. بدنا نجيب ورق زبدة ونحطه بأرضية قالب التشيز كيك، وبعدين بدنا نسكر قالب التشيز كيك، وبدنا نقص ورق الزبدة على قد قالب التشيز كيك. بعد ما جهزنا قالب التشيز كيك بدنا ندهنه بالزبدة، بدنا ندهن الأرضية تبعيته، بدنا ندهن كمان الأطراف عشان ما يلزق عندي ورق البقلاوة. وهلأ بدنا نبلش ندهن ورق البقلاوة. أنا جبت ورقتين بدي ادهنهم بالزبدة، وبعدها بدي اتنيهم على بعض بحيث يصير عندي 4 طبقات مثل ما لكم شايفين بالفيديو. هلأ صار عندي 4 طبقات بقلاوة. راح كمان ادهن الطبقة الفوقانية كمان بالزبدة، وبعدها بدنا نحطهم بقالب التشيز كيك. بدنا نتأكد انه البقلاوة غطت الأطراف، يعني ما بدنا نحطهم من طرف تكون قصيرة وطرف طويل. بعد ما خلصنا الطبقة الأولى بدنا نضيف الطبقة الثانية كمان بنفس الطريقة. بدنا ندهن زبدة وبعدين نحطها بقالب التشيز كيك. وهلأ بدنا نضيف المكسرات. أنا اخترت جوز قطعته خشن، وكمان بدي أضيف عليهم فستق حلبي بالطبقة الثانية. انتو فيكن تختاروا الحشوة اللي انتو بتحبوها، فيكن تحطوا بس جوز، فيكن تحطوا بس فستق حلبي، هذا الشي بيرجع لاختياركم. بعد ما حطيت طبقتين تانيين من عجينة البقلاوة، هضيف الفستق الحلبي المبشور. بالنسبة لعدد طبقات البقلاوة أنا ضفت تقريبا من طبقات بقلاوة، وكمان انتو حسب حجم قالب الكيك اللي عندكم. اذا قالب الكيك اللي عندكم مرتفع شوي بدكم تضيفوا عدد طبقات البقلاوة. هلا عم ندهن البقلاوة بالزبدة من الاطراف، وبدنا نقص الزوائد من على الاطراف عشان كمان ناخد شكل حلو. هيك صارت عندي الطبقة الأولى من التشيز كيك جاهزة، وهلأ بدنا نروح نحضر الحشوة. بدنا نجيب صحن غرميق، وبدنا نجيب جبنة كريمية، أي نوع جبنة كريمية متوفر عندكم بالسوق. أنا جبت جبنة كريمية طازجة، وزن العلبة تقريبا 300 جرام. بدي أضيف علبتين، يعني رح يطلع عندي وزن الجبنة تقريبا 600 جرام. ومثل ما قلتلكن الكمية انتو كمان بتقدروا تتحكموا فيها حسب قالب التشيز كيك المتوفر عندكم. هلا أنا عم بضيف العلبة الثانية، وهلأ بدي أضيف لألون علبة قشطة مسكربوني أو جبنة المسكربوني. أنا بعتبرها قشطة لأني طعمتها مثل القشطة تماما، وكتير بتطلع طيبة مع الحلويات. وبدنا نضيف لخلطة التشيز كيك كريمة سائلة طازجة. أنا ضفت حوالي كاسة، وكمان بدنا نضيف ذرة فانيليا.
أنا ضفت ذرة فانيليا وكمان ضفت حوالي معلقة صغيرة فانيليا سائلة. وبدنا نضيف البيض، بدنا نحتاج تقريبا 3 بيضات، بس البيض بدنا نضيفه بالتدريج. وطبعا فيكن هاي العملية تعملوها كمان بالمكسر. بدنا نتأكد انه اول بيضة انخلطت مع المزيج منيح، وبعدها بدنا نضيف البيضة التانية. هاي البيضة الثالثة والاخيرة. هلا المزيج اللي بدنا نحصل عليه رح نحسه انه شوي خفيف او سائل. هذا عادي ما بيأثر ابدا، لما بده ينحط بالفرن رح يعطيني قوام سميك. وهلأ ضفت لها حوالي نص كاسة سكر وربع كاسة طحين. طبعا بالنسبة للسكر فيكم كمان تتحكموا فيه، انا ما بحبها انه تكون كتير حلوة. بالعادة بحطوا تقريبا كاسة سكر، انا حبيت ضيف بس نص كاسة. فيكم طبعا كمان تستخدموا السكر البني. الأفضل إنه نضربها بخفاقة البيض مشان نروح كل التكتلات الموجودة ونحصل على قوام ناعم ومتجانس. صار عندي خليط الحشوة جاهز، وهلأ بدنا نضيفه لقالب التشيز كيك. بدنا نحط التشيز كيك بالفرن، رح ياخد معنا من 30 ل40 دقيقة على درجة حرارة 180. وطبعا بدنا نحمي الفرن قبل بأقل شي ربع ساعة. بعد ما حطيت التشيز كيك بالفرن تركته حوالي 45 دقيقة، طلع معي بهالشكل هاد. وهلأ بدي عم بسقيه بالقطر. بدنا حوالي نص كاسة قطر نسقي فيها. وهلأ صار وقت نزين التشيز كيك. فيكن تزينوها بالطريقة اللي بتحبوها، أنا عم بزينه بالفستق المكسر. وهلأ صار وقت نقطع التشيز كيك. طبعا أنا كان المفروض اتركه لتاني يوم حتى يرتاح في البراد ويبرد تماما، بس أنا كنت حابة أفرجيكم إياه بعد ما جهزناه وخلص، فاستعجلت عليه شوي وقطعته قبل بوقت. وهاد هو تشيز كيك بالبقلاوة، عن جد وصفة عالمية جدا وكتير طيبة. بتمنى انكم تجربوها وتبهروا فيها ضيوفكم، وصدقوني رح تدمنوا عليها وما رح يعدي اسبوع الا رح تعملوها مرة تانية. وهي كانت وصفتنا لليوم. لا تنسونا من دعائكم بشهر رمضان الفضيل، وبشوفكم دايما على خير. كانت معكم بتول من مطبخ بتول خوجة، والسلام عليكم.